uygulamayı. الفيديو منتشرا حصريا على قناة العثمانيون. Devletimiz için, yurdumuz için. Şehit olmuş nice yiğidimiz için. Saldırın yiğitler! Haydi Allah! هذا الفيديو تم تأليفه وتصميمه من قناة العثمانيون كوريليس وسيم، وهو مجرد لتسلية المشاهدين والتشويق لهم للموسم الثاني من مسلسل مؤسس عثمان. أتمنى أن يكون قد نال إعجابكم، ولكي تشاهد الكثير من هذه التصميمات اضغط زر اللايك واشترك في القناة وفعل زر التنبيهات، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.